على المخيم كالعادة، آخر ناس بيجوا وليد ونور، هم أول ناس بيجوا بس فترة الليل وآخر ناس في النهار. كيفكم؟ والله الحمد لله. يا حي الله يا حي الله. هلا يا قلبي. هلا والله. ايش تصور؟ خلص يعني انتوا جايين نص الليل شو جاي تعملوا؟ مش فاهم. حج والله تاخر، كنا بنجيب لكم حمص واشياء. هذول جايين 200 من الجوع من الظهر. قاعدين ياكلوا. الحمص يعني؟ مستنى بالحمص اللي معكم. والمشكلة جايبين لنا حمص. طبعا احنا بنحييكم، بنحيي الحامل والمحمول، بنحيي الحمصات. حبيبي. هلا وحال. الساعة 5 بس الدنيا بسرعة بتعتم بالكويت. هي مضبوط الدنيا، الله يسامحها الدنيا، اقسم بالله. قول يلا حياكم حياكم. هاي الشاورما في السيارة. طبعا عندنا ابو بدر، ابو بدر مسؤول الزراعة في المخيم الان، بيقوم بتخضير المخيم. قمح بزرع لكم، بزرع لنا قمح الان على اساس فلسطيني كمان. كمان ما شاء الله ما شاء الله. بدي اجرب تجربه هيك في الصحراء. احنا مبدئيا خضرنا العمود، يعني حطينا اضاءه خضراء. شايف الان مطلوب لتخضير الارض ابو بدر. طب مش لو جبنا هاي السجادة الخضراء بتصير تخضير ولا لا؟ يعني لا بس هذا التخضير طبيعي. الله. يلا سيدي احنا نتوقع هذا القمح يعني كم بده وقت ليطلع؟ والله بعد شهر 4 5 الناس في البلاد بيحصدوا، يعني احنا يمكن حر، يمكن هاي تجربه اول مرة بحياتي بعملها. 4 5 بيكون بعد رمضان ابو بدر. والله انتوا حظكم. يعني ممكن نفتح مخبز هون؟ هو لا بس يعني شيء هيك خفيف خفيف. تجربة تجربة. يلا الله يقويك يا رب. تعالوا شوف هون بس هيك نشيف شوف. يا بي يا بي الكباب والعرايس، الله الله الله. عندنا هون الفحامة وليد. اهلا وسهلا. ايش حب؟ ايش حب؟ صرت اسمراني. حب انت جايب لنا فحم سيء. كيف يعني فحم سيء؟ يعني مش انا على فكرة تبع البقالة هو اللي اعطاني، انا مش انا ما اخترعت الفحم، يعني ما عندي مصنع فحم عشان اجيب لك فحم سيء. مين اللي اختاره؟ ما انا ما اخترته، هو اعطاني اياه. وانت عادي اي شيء اي شيء بعطينا. وليد طبعا اخواننا حيشوي لنا اليوم كل شيء، صح وليد؟ ان شاء الله. يلا بالتوفيق حبيبي. طبعا الان حان وقت الصلاة، صلاة المغرب، وصلنا احنا قبل المغرب بشوي لانه ورأيت الناس يدخلون في دين الله. نرجع لكم. ما صبر شعبي على العزاء. يا طير الطاير يا رايح عالديرين، تحميك عيوني وتصونك عين الله. والله يا مسافر شعلاني هالغيرين، فلسطين بلادي حلوة يا ما شاء الله. ميل عصافة تحول عطبرية، لا عكا وحيفا سلم ع بحرها، ما تنسى الناصري هالقلعة العربية، خبر لي بيسان برجعة أهلها. بتاخذ بس break، break كباب بس وبرجع عندك. تعبت. ايش في كمان انت؟ هلا والله. هيك الدبيكه بس دقيقتين وخلاص؟ لا هلا بدنا نحط بس بعد الاكل عشان ناخذ طاقة، نحط شيء حماسي وندبك عليه. okay تمام يلا. لو سمحتي انسه، لو سمحتي، لو سمحتي لا تدخل على المحتوى تبعي. لا تصوري سنابات، ما يصير. اليوم عندنا وليد. هلا بالشيخ. رح يطعم اللحمة محروقة اليوم. والله كنت الجمعة الماضية انا اللي شويت كلهم حكوا كلهم محروقة. ولا كانت تكبب اللحمة من شوي. لسه هلا شفت لك. هلا يعني ما انا انا ما بصدق. عملت سيخين ونص. انا مو مصدق. هو اجى يصور بس انا مو مصدق يا اخي، انا مو مصدق. مقصود على السمينه. هاي احلى كباب. طبعا بابا قاعد بحط نص الكباب على السيخ والنص الثاني بكبه برا. لا يا بابا، بس انا لانه هاي هذا مش مني، هذا شغل حمزة. مني واسود. حلوة على الصبح، عن جد حلوة حلوة حلوة. يلا بس بدي ايه بس لا انا ما بدي اصدق. بعدين عمو حكى انه اليوم بده يدلل البنات وهو بده يسوي لنا صح. طب انا بدي اصدق، مش مصدق انه نور عملت كباب. مش ضروري. مش ضروري اصدق يا وليد. انا شاهده، انا شاهده. شهود، في شهود. مرتك عملت كباب؟ انا مو مصدق. عملت اطيب كباب، واحسن وحده بتعرف تكبب وتجهز. لو سمحت شوف لي السيخين اللي عملتهم نور ولا تعطيني اياهم. انا بفرجيك. المهم شفت امك بتاخذ المحتوى قاعدة تصورها. ايش يلا بس خلص، فيش vlog، يلا cancel vlog، ما نصور vlog، يلا. بس لانه انا بس بدي ااكد على انه نور، مش نور عملت كباب، نور عملت الشقف، شكت لنا الشقف. برضه مش مصدق يعني، ترى الشقف سهلة عادي على فكرة، تحط هيك بالسيخ. التكه التكه. تفضل، شو كمان بنطلع فيها؟ شو نطلع فيها؟ الله. اوه هاي اكبر اثبات. حبيبي اشتغل شغلك منيح يا حبيبي، يعني ما مش عارف طلع. بعيط يا حرام. طلع كذا. والله بعيط. طلع مضوي على الخشب، ضوي على اللحمة حبيبي، ضوي على اللحمة. لو سمحت لا تتدخل في شؤون الشفات. خليه يعمل شيء مفيد، هو قاعد جد انا بس بنتقد. حرك. تستاهل. يعني لا مرتك كببت ولا انت بتشوي منيح يا زلمة. عشان الاكل عيد. العب واحد بالعيلة على السوق. شوف هذا مو لا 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 لا. ايش؟ شيل ايدك. لسه ماشي. ما بيجي المنقل نفسه ما بوسعه، لا. ايش عباله توم وجيري. ايش مشكلتك؟ شو يعني؟ اربع مرات جوا الفحم. اربع مرات على الريحة وثلاثة جوا. اهلا وسهلا، اهلا وسهلا خوختي سنون. شو صايب؟ ابو صايب ينازع. ايش؟ غرز. ها؟ شوفوا الحركات يا اخوان، هذا القطار صنعناه صنع يدوي طبعا، انا وبابا والشباب كلنا عملناه مع بعض. بابا راح فصل الحدايد مع البراميل هدول واحنا عملناهم وركبناهم، يعني شغل محلي 100%. الله الله الله، شوف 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 شوف. يا اخوان طبعا الاسبوع الماضي ما صورنا لكم، سند من اول ما جينا على المخيم لحد ما روحنا وهو قاعد هاي القعدة. ايش سناد؟ ليش ليش؟ كمل كمل. يا سلام. والله ممتع. ولسه هناك الاجواء خرافية عند الشوي. يا سلام. طبعا يا اخوان من فقرات اثناء عمل اللحمة والشوي قاعدين بيحضروا مباراة مصر وبلجيكا. والنتيجة كم؟ والنتيجة 2-0 لمصر. الله الله. طبعا يا اخوان هاي المباراة بالكويت حاليا، يعني بيلعبوها قاعدين بالكويت، باستاد جابر بالكويت. شوف شوف شوف، هاي جابوا جول مصر. تابع، لاحظ لاحظ. يا سلام. صنعة محمد صلاح ابو مكة. يا سلام. شوف يا اخوان، وهون طبعا وليد قاعد بيعمل لنا اللحمة المحروقه. لحمة والله مش راضي تستوي من الفحم اللي جبته. الكارديشن هذا الجديد. ايوه الكارديشن. عافية، اهلا وسهلا. اي والله. okay يا اخوان، انا اسف اني ما صورت. عصومي اعطاها نومه خفيفة هيك بس 3-4 ساعات، يعني ما راحش عليه شيء يعني. يا اخوان انا كنت ناوي اسوي فقرات كثير، والله كان في بالي ترى في كثير افكار اشياء. وهي نزلت السماعة على اساس ندبك ونعمل أجواء. والله نمت وصحيت لقيت كلهم مروحين. والله. يلا تصبحوا على خير. بس الناس اللي حيزعلوا. ليه؟ انه ما كملناش تصوير. لا نصوركم يا جماعة، في vlog ثاني ان شاء الله حيكون اقوى من هذا، وحيكون جد في فعاليات حلوة بالمخيم، احنا لانه هذا اول تعريف أسبوع. تعريف vlog تعريف. ولسه في اشياء مش جاهزة في المخيم وهيك، فان شاء الله بنعملكم فيديو ثاني للمخيم وبيكون اقوى ان شاء الله. ان شاء الله. يعطيكم العافية وشكرا لكم، وشكرا انه تحملوني اني نمت وما تزعلوا مني، ويعطيكم العافية. يلا.